موضوع الشخير يا جماعة ده موضوع خطير جدا على المستوى العلمي، ودراسات كتيرة جدا دلوقتي في العالم من فترة طويلة بتتكلم على الشخير وخطورته. انتوا عارفين الشخير مثلا بيؤدي إلى الضغط العصبي، بيؤدي إلى الصداع، بيؤدي إلى العصبية الزائدة نتيجة نقص الأكسجين المزمن في دم الإنسان. الشخير وجدوا أنه له علاقة وثيقة جدا بضغط الدم المرتفع، لقوا أنه له علاقة وثيقة باضطراب ضربات القلب. كمان الشخير مهم جدا ارتباطه بزيادة الوزن، وخصوصا تكوينة معينة لزيادة الوزن اللي هي منطقة الرقبة، يبقى فيها كمية دهون كتيرة، تكون شورت نيك شوية، ما تكونش طويلة. كل ده ارتبط بموضوع الشخير. الشخير ممكن يؤدي إلى نقص أكسجين، ونقص الأكسجين ده يؤدي إلى كارثة مهمة جدا، لأنه ممكن الإنسان وهو سيء الأكسجين يقل فيبدأ تركيزه يقل. ممكن ينام وهو سايق، ممكن ينام وهو بيشتغل على آلة خطرة، يكون في مصنع آلة خطرة بتشتغل جنبه، كل الآلات خطرة. هو مش ما بيشتغلش الرت، يعني بيهدي الدنيا شوية، الآلة بتشتغل وهو ينام يفقد توازنه، ممكن يحصل مشكلة كبيرة جدا. موضوع الشخير واضح ان هو اكبر مما كنتم تتخيلون، واكبر مما يتخيله الكثيرون، وهذا هو عنوان الحلقة النهارده.